نفتر صار لنا ساعة، صديقتي تيهتني. بدنا نسوق غراض للكبسة ورحنا نسأل العمو. عمو، اعطيني أحسن أنواع بهارات عندك. عمو، بهارات موجودة عندنا كل شيء قدامنا. هنا أخذنا البهارات اللي نحتاجها للكبسة: لحم غنم بكيلو، فلفل أخضر، طماطة، بصل، فلفل حار حسب الرغبة، وأكيد بهارات مجدي. نحمس شوية ليا ويا الزيت، نحمس قطعة اللحم كلش زين ونضيف عليها البصل وهم نحمسها لحد ما يتغير لونها. نضيف البهارات ونحمسها، وما احكي لكم على ريحة البهارات ويا اللحم شلون كانت. نضيف الطماطة ونحمسها، نضيف الجزر وهم نحمسه، نضيف الفلفل الأخضر والثوم ونحمسها كلش زين. هسه نضيف معلقة معجون طماطة ونحمسها كلش زين ونضيف المي. ورا ساعة ونص صار اللحم جاهز. هسه نسوي التمن، نحمس البصل، نحمس الطماطة والفلفل الأخضر والتمن، نحمسه ونضيف soup اللحم على التمن ونطبخه. نضيف قطعة اللحم ونكبس عليها التمن، فحماية زيت، ونقبغها ونخليها نص ساعة تهدر، وهيج طبختنا صارت جاهزة.